هذا عاوتاني هذا خلاص، هاد كحل الكمار هذا كان ديما تيسب الركراكي. بقى ركراكي ركراكي واحد رمضان كامل، الكراغله تيكتبوا له في التعليقات، ديما التعاليق، ديما تتلقى التعاليق. هذا دابا مغربي وعايش في وسط المغرب، الله اعلم، انا بنت عايش في كازا واقيلا ولا في شي بلاصة، تيقيل تيسب الكراغله، داير قناة، يعني هو دابا تيضرب في المغرب يمتدف. راه كان تيكلاشي ركراكي وصدق رمضان كامل، هو العام كامل، وفي رمضان واحد رمضان دوزها على الركراكي تيكلاشي الركراكي، هو صدق الركراكي وصل لل finale مع السنغال. الركراكي دار هادي، الركراكي دار هادي. المهم انا نوريكم انا عاوتاني تخيلي هذا ديما مع الكراغلي، هذا عاوتاني ديما الحيس الكاب الكراغلي. 50 42 المغرب. اذا اليوم النرويجيين كانوا افضل منا. نعم، الشوط الاول شوط ممتاز، شفنا سرعات ديال ابراهيم دياز والزلزولي، قدرنا اننا نسجلوا هدف جميل ديال ابراهيم دياز، ولكن بداية ديال الشوط الثاني. ولكن انت باغي المشاهدة الجزائر الكراغله، شوف ما كاين لا وكيل لا وكيل، انت ما تفهمش الكره. كما قلت الاخرى نقول لك انت خرجنا النص ديال التشكيله، فهمتي؟ ويبي بغى يشوف دابا هذوك الاختلافات، يعني بحال مثلا عيا شي واحد ولا تصاب شي واحد بغى يروباسي، فهمتي؟ داك الهدف يعني ما لا علاقه، يعني كيف تماركي في كيما ما عندنا ما يفيدنا هذاك الهدف، ما عندنا ما يفيد، ما عنده ما يفيدنا. انت بجلابتك داير بحال دوك اللي خدامين في المطاعم، هادوك صحاب الخيريات. انت دابا معرق هاد السلوبيه وجاي باغي تهضر علينا. سير اصاحبي هضر على المنتخب ديالكم. انت دابا مغربي يا بالجلابه، يعني انت كيف كيف الحنش، فهمتي؟ اما انت دابا مع كرغولي مع الجزائر والتعاليق كاملين كراغلي، يعني انت ماشي تتهضر في المنطق، انت تتقصف باش ترضي الكراغله. انت دابا تتهضر زعما بحال تهضر في الحق، شوية شوية تضرب باش ترضي الكراغله، باش تخلص، فهمتي؟ باش تربح كما كنتي داير مع داك الراي، فهمتي؟ ومرة مرة عاوتاني تتحس الكابا للجزائر وتترد عاوتاني الجزائر حسن من المغرب. شوفوا دابا باش يرضي كراغله، كون كان دابا هذا تيقول الحق نيشان، تيقول الحق وتيولي ملول ملول هذاك الشيء على قوة الله كبر كبيرة. شوف باش تسمعوا سخيط الوالدين، فهمتي؟ تيقول الحق شوية عاوتاني تيخربقوا، والكراغله عزيز عليهم بحال هذا الشيء هذا، تيبغوش المعقول. شوف شحال ديال الكراغله، شوف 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 دابا الكراغله دابا مشكل هذا في التعليق. شوف شوف شو دابا هي الكراغله يا جدك. شوف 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 ما عارفينش هما، ما عارفينش مساكن، ما عارفينش. مباراة هي ودية، فهمتي؟ مباراة ودية. انتم شنو درتو؟ ايه هدف بنينا هدف، وهذاك الهدف ان شاء الله معليش ماركيوه في امريكا، غتقربوا هذاك الهدف جاكم في مباراة ودية تكون تقلبوا عليه بالدم ما تلقاوش في الرسمي. المهم نشوفوا هاد الخينا هذا ما تيهضرش في المنطق وما فاهمش كورة، يعني الكراغله تيحماقوا على هاد النوع هذا. تحركات الاله الهجومية ديال المنتخب النرويجي. اذا هنا ما تيبقاش ترتيب السابع عالميا والثامن عالميا و اليوم لعبنا مع النرويج، تعادلنا مع النرويج. واش السابع عالميا؟ حنا دابا تنجربوا، فهمتي؟ حنا تنجربوا. كون كنا باغي نبقاو على السابع عالميا كنا نربحوا النرويج ونبقاو بالتشكيله. راه خرجنا اش. ودابا انت تتنظر انا بنادم مع بنادم كرغولي، يعني انت ما تاجهتي للكراغله، انت كرغولي مكلخ. كما تنقيلو تنشرحو للكراغله انت غادي نشرحو لك بالخشيبات. كنظن تفرجتوا في المباراة ديال أسود الأطلس. أسود الأطلس. خويا عبدو ربي يحفظك فريد. وحنا الأسود الأطلس وانتم كلاب نباحة، فهمتي؟ تتقارنوا راسكم بحالنا معانا حنايا اللي سبعة عالمية اللي بقات واقفة لكم. جلس عليك كرك دابا سير. مهدي مرحبا. تبهديلة يا الخوت، تبهديلة وما أدراك من التبهديلة، والله ما تبهديلة. باش نابو تبهديلة تنترينيو، أنا نتريمو. نتوما اللي مشيتو كسلوكم في هولندا، هذاك البيت جاي هذا اي بالازار، باش نابو تبهديلة. تبهديلة عالمية. أنا كنت حاسس القضية غتكون فين. راه شي بحال هكا باش يجبد الكراغلة، يعني تيجبدهم عندو وتيبدا هذاك الضحك والتويشيات، فهمتي كيفاش؟ مع مكلخين وهذا مغربي حريمي، فهمتي؟ تيمشي لهم على العقل ديالهم، بحال شديتي شي هبيل وبقيتي تتسايس معاه. تفرجت الماتش الأول قلت مزيان، ناس خدامة، ابراهيم دياز زلزولي طاق طاق مرملاق، زعما داك الشيء ديال حنا راه حنا زعما واجدين، هم يخراو فيها، خراو مساكن. غادي نقولوا الطقس 22 درجة. اللاعبية تبارك الله عليهم، المدرب خرج دوك اللاعبية، خرج دياز، خرج ونصير مزراوي تصاب، والزلزول راه ربح ب1-0، فهمتي؟ راه خرج اللاعبية l'équipe كاملة خرجت، ولا بلاصة هادوك الدراري اللي غادي يخليهم احتياط، جربهم باش يهزل شي 4 منهم. هاد الحيوانات هادو هي كلاب ضالة، فهمتي؟ هادو ما عارفينش، هادو بقاو حياتهم كاملة ما داروا لا changement في هولندا، ما داروا حتى لعبة، بقاو لاعبين هولندا. هولندا ما خلات ما خرجت ما دخلت، ماركا داك البيت جاو ما يزهر ماركاو، ما لعبو ما والو. حنا بعدا راه ضغطنا وهادي وماركينا حتى الاخر، منين شونجينا وداك الشيء تما فين. المهم هذه هي مباراة ودية، يعني بنادم مكلخ عروبي، فهمتي؟ بنادم عقول العصافير، بنادم على قد العقل. وانتم تشوفوها انتم كاينين الضحك في الكرا، هما كراغلات، هما دابا في الكومونتيرات تيضحكوا، فهمتي؟ هما في الكومونتيرات تيضحكوا الكراغلة مساكن ما عارفينش، فهمتي؟ مساكن حيوانات ناطق، فهمتي؟ حيوانات وراه بزاف عليهم. الضحك مساكن. هاكو في امريكا، هكا في امريكا النهار اللي كنا خسرنا ب5 كنا في المونديال، بقات لنا وقع شي 15 يوم باش نلعبو المونديال. هاكا بقاو المروك خسرت ب5، مشينا لقطر بقاو تيبكيو ونخسرو، ضربنا اسبانيا بلجيكا كندا، بدينا تنضربو، بداو تيدعيو فوقاش نخسرو، فهمتي؟ ومنين خسرنا مع فرنسا ناضو تيحتفلو. انت شداتك الكاميرون ما درتي معاها والو في بلادك، خشاتو حتى القاع، فهمتي؟ حيداتلك السروال وبركاتولك، وما جيتيش للمونديال، وتتسنى جوج منتخبات بطلين عالميين اوروبيين بجوج، المغرب وفرنسا، انت تتحتفل زعما ضدهم والو. كراهنا مساكن ولاو والو، فهمتي؟ كراهنا مساكن ولاو الحرارة 22 سنتيسيوس. شنو ديك الكلمة اللي قالت واحد كان كيبريباري في المقابلة، واحد من حنا راه لعبنا في الحرارة وربحنا بواحد وتا الاخر عاد ماركاو تا شورجينا. نتوما لعبتو في هولندا البرد وهادي، نتوما كون جيتو لعبتو مع هولندا في امريكا في داك الحرارة وسعاتكم.